فد شغله صغير رحمه على اهلك، عندي ابني متخربط بحاله بالمستشفى، حاله خطره حيل، يراد له بطل دم، وش قد ما تريد فلوس انا حاضر. وش قد ما تريد فلوس انا حاضر. يلا. اي والله. وش قد ما تريد فلوس انا حاضر، هي المستشفى هنا. شنو فصيلة دمك؟ انا O زائد. لا احنا negative. Negative. لا. عبالنا والله بيش ما كان نشتري، بيش ما كان نشتري، اي والله بيش ما كان نشتري، لان حالته خطره حيل حيل خطره والله. دم مالم، رحم الله والديك. الله يحفظك، يسلم عينك حبيبي، رحم الله والديك، رحم الله والديك. الله يساعدك هاتي، شلونك حبيبي؟ شلون صحتك؟ محتاجين شغله والله شويه، محتاجين دمي والله لابننا. اي والله. انسانيه، وش قد ما تمر احنا حاضرين. زين ليش ما تروح لمصرف الدم؟ والله ما رحنا مصرف الدم، قالوا جيبوا لنا بطل دم وتعالوا، لابننا وحالته خطره والله. والله العظيم بطن عيني بس والله اني تبرعت اسبوع هناك. ايش قد تأمر احنا حاضر، ايش قد ما تريد الفلوس. والله تبرعت. حالته خطره والله، حالته خطره. الله يخليك. السلام عليكم اغاتي، شلون صحتك حبيبي؟ شلون صحتك؟ احوالك؟ الله يخليك، والله محتاجين لابننا بطل دم ونريدها انسانيه منك، وش قد ما تريد فلوس انا حاضر. والله دمي ما يفيد. ما يخالف، شنو دمك؟ عندي التهاب كبد الفيروس بي نوع B، انا حامل مرض يعني. الله يعطيك الصحة والعافية، الله يشافيك، والله احنا عندنا بننا حالته خطرة، رحم الله والديك. والله تمرون هاي قبل هاي. الله يسلم عينك، الله يحفظك. ما اقدر لا اخوي ما اقدر. الله يحفظك، الله يستر عليك، رحم الله والديك، رحم الله والديك. عندنا حالة إنسانية رحمة على أهلك، عندي ابني بالمستشفى حيل متخربط ويراد له بطل دم، وش قد ما تريد فلوس أنا حاضر والله. قد تردون فلوس أنا حاضر. لأن حالته خطرة كلش خطرة، إي والله، يوفقكم الله. حالته خطرة اي والله، تعال جام السيارات عمو، تعال جام السيارة، دبك من السيارة تعال. اي والله. وش قد ما تريد فلوس انا حاضر. قد ما تريد فلوس والله، قد ما تريد فلوس انا حاضر والله. الحل شوف خاف عندي صار يعني. الحل اذا هذا شنو فصيلتك الدم؟ O زائد. لا اي والله. انا اعطيك عادي لا. الله يخليك رحم الله والديك. لا فلوس، لا تقول فلوس. لا والله احنا قلنا قد ما كان احنا حاضرين والله. لا لا انا بالنسبه لي عندي زياده. الله يوفقك. فصيلة دمك هو شنو قلت؟ O زائد. O زائد. لا لا نقص. اي نقص. او ناقص هذا. إيه. شو اسمه؟ الفصيلة النادرة. النادرة اي. يعني بالمليون واحد انا بالمستشفى. والله احنا قلنا قد ما كان فلوس احنا حاضرين والله. احنا قد ما تريد والله قد تريد فلوس، لان احنا حالته خطرة، حالته كلش خطرة بنا. الله يشافيك. جماعة دول الفصيلة. نعم. عندهم مخزن بمدينة الطب، ها؟ يعني يعطي O زائد، يعطي AB زائد. اي. A زائد، A سالب، ها؟ يعطي وياخذ بمكانه O زائد. هم قالوا جيبوا بطل واحنا نبدي لكم بطل. اي مو. ايوه. والله قلنا الفصيلة نادرة يعني. نادرة صحيح صحيح والله. انا عندي اخوي بس مو هنا O ناقص همين. شلون صحتك حبيبي؟ رايدين بطل دم لابننا وحالته خطرة كلش كلش خطرة. اي والله، حتى لو بفلوس انا حاضر. اي والله، الله يسهل امرك. انا من المتبرعين بالدم. على الراس، على الراس. هسه انا ممنوع من الدم. اول شيء سكر. نعم. الله يعطيك الصحة والعافية، الله يعطيك الصحة والعافية. وهذا سكري. الله يسعدك. لا لا مصدقك مصدقك، ليش طلع الدواء هاي؟ مصدقك والله، رحم كلامك كافي. الله شاهد. الله يوفقك. واحد من خاني ما رضي. الله يحفظك. والله احنا ردنا واحد ما تعرف احد منا والله حتى لو بفلوسه. الله يوفقك، الله يوفقك، يستر عليك، الله يوفقك. السلام عليكم، شلونك غاتي؟ الله يساعدك غاتي عمي. ولو صير زحمه عليك، راجل بطل دم لبننا وحالته خطره كلش خطره، حتى لو بفلوس، حتى لو بفلوسه والله. اول شيء حالتي انا عندي مريض وما قدرت انطي انا، يعني اللي ما اقبله والله، حصل دمي ما اقبله. الله يعطيك. والله ردنا انسانيه، شغله انسانيه والله. والله حتى لو ما تعرف احد منا. انت وين بيا مستشفى؟ والله هاي المستشفى، هاي المستشفى حالته خطره. اي اي. تعال المدينه هواي البارحه، اول بارحه رحنا اعطينا الدم قبل فتره، هم رادوا بعد دم، رادوا بعد، اي والله رادوا بعد دم. اسف والله، والله بالمستشفى خطيه اثنين اعطوني ولد. الله يعطيك الصحه والعافيه، الله يعطيك الصحه والعافيه. تابعنا من خلال المشهد ردود افعال الشارع بتعاطفهم ويا الام ويا الاب اللي عندهم مريض بمستشفى. اذا كررنا التجربه، لكن هذه المره نخلي شاب ايضا يوقف بالشارع ويحاول يطلب مساعده من الناس، احد يتبرع له دم وعنده مريض، يعرض على الناس مبلغ من المال يعني يشتري دمه. احنا العراقيين نبيع دمنا لو شنو؟ احنا هاي الامور ما شايفيها، ويمكن الكل راح يستغرب شنو هذا الشاب يقدم فلوس حتى يتبرعوا له بالدم. خلينا نتابع ردة فعل الناس من طلب منهم دم وقال لهم مقابله راح اعطيكم مبلغ من المال. تابعوا ويانا. يعني. الله يساعدك حبيبي، شلونك قلبي؟ ممكن طلب. والدتي مسوي عملية ومحتاجين لها بطل دم، حتى لو تبيع لي اياه. اخذ اياه، بس انا شلون اقول لك، من يحطوا هذا الكمامة هاي يسموه اتخربط بفلوس، حتى لو بفلوس. عمي دمي ببلاش والله العظيم، بس ممنون، بس ما اتحمل. تسلم تسلم، ممنون حبيبي، ممنون. هسه ادبر لك واحد. السلام عليكم، شلونكم شباب؟ محتاج بطل دم، والدتي مسوي عملية وحالتها حيل خطر، حتى لو بفلوس. بيع لي اياه بفلوس؟ شلون ابيع لك؟ ما اعرف يعني. السلام عليكم، شلونكم عمي؟ حبيبي، ممكن طلب؟ والدتي مسويه عملية وحالتها خطره ومحتاج بطل دم، حتى لو تبيعوا لي اياه بفلوس انا قابل. اي بفلوس تبيعوا لي اياه ما يخالف. وين؟ انت تبيع لي اياه تتبرع. ما نبيع احنا، والله. السلام عليكم، شلونك حبيبي؟ ممكن طلب؟ والدتي مسويه عملية ومحتاجينها بطل دم، حتى لو تبيع لي اياه بيع، ايش قد تريد مبلغ انا حاضر. انا عندي مريض جو قاعد يعني رحت والدتي، رحت صليت وجيت. اي ما يخالف، انا شو تريد فلوس حاضر. لا بطل دم واحد وحالته خطره. تدور. انا خدمت انا يعني والدتي واحد. ممنون. والله شاهد. ممنون، يعني ما تقدر. مو منا والله. مشكور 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 حبيبي. السلام عليكم، شلونك حمد؟ ممكن طلب؟ والدتي مسوي عملية وحالتها خطره ومحتاج بطل دم، ما محتاج فلوس، محتاج بطل دم، حتى لو ايش قد تريد فلوس انا اعطيك. تريد مبلغ انا اعطيك، حاضر. الله، بس والله ما اقدر انطي بطل دم، شو عندي اشكال بالكذا، تريد فلوس عادي. لا انا اريد بطل دم وانا اعطيك فلوس. لا. اي مبلغ تريد اعطيك اياه. ممنون. بس اذا فلوس ممنون. لا تسلم لي، تسلم لي حبيبي، ممنون عمو، الله يحفظك. الله يشفيك. ممنون، الله يهديك، مشكور. السلام عليكم، شلونك عمو؟ ممكن طلب؟ والدتي مسوي عملية وحالتها خطره. لا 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 مو فلوس، محتاج بطل دم. وين؟ محتاج بطل دم، حتى لو بفلوس اعطيك فلوس، ايش قد مبلغ تريد اعطيك؟ تتبرع؟ تتبرع لو تبيع لي. اتبرع عمي مو عيب. ممنون.